بتوصل الساعة 7:30 على بكرة على منطقة بتطلع الشمس من وراها وبتضرب على التمثال وبتشوف الضوء عم بيطلع منها. مخدوشة منطقة كتير مشهورة أكيد بالزيتون بزهر الليمون وبالعنب، بس هي أكتر بكتير من هيك. تمثال سيدة المنطرة، هالمنطقة الكتير شهيرة فيها أكل طيب وشعب بعقل. مشوار جديد 7:30 ببلش هلأ. الحقوني تفرجيكم مخدوشة، مشوار يبلش. ميرسي على الاستضافة، ميرسي لأن حضرت معي هذه الحلقة كتير حلوة. ومخدوشة منطقة كتير مهمة الناس تعرفها بسيدة المنطرة، بس اليوم عم نفوت على تفاصيلها وعم شوف انه قصر بلد خوات، امبولانس، اطفائية، وكل هول عندكم من البلدية. خبرينا أكثر. أول شيء أهلا وسهلا فيك أنطوني بمخدوشة. بدي أخبرك نحن هون موجودين بمجمع جورج وجانيت يونان الاجتماعي. هو بيتضمن قصر بلدية مخدوشة، وفي عنا مركز للإسعاف مع سيارة إسعاف، عنا اطفائيه تابعه كمان لفوج اطفاء بلديه مخدوشة، وفي عنا مستوصف بيقدم خدماته مجاني لاهل البلده، ومركز للمسنين، عنا ديوانيه، في عنا كمان قاعه اجتماعات، عنا تجمع مؤسسات، بول روم، توب روف، كافيتيريا للمسنين لحتى يقدروا يجوا بالنهار يقضوا نهار ويقدروا يتسلوا. مركز متكامل بيحضن الشباب والكبار. مزبوط الكل يضل عايش بهدايا كثير حلوة. مزبوط. حسيت حالي بنيويورك قبل شوي، زموره مثل زمور الشوارع الامريكانيه. ما بعرف كم ضيعه بلبنان عندها هيك قصص. برمينا بعد اكثر، فرجينا ضيعتكم، واكيد بدي اكل. اوكي يلا يلا. يعني هيدا أول وقفة لإلي اليوم، فرن البيدر، ومبلش بهالطاولة الكتير غنية. بيبروني، سجق، بيتزا، كشك، لحمة، زعتر وزعتر. بس نوعين. الكشك اللبنة، السبانغ اللبنة، وجبنة وجامبو. قد صار لك فاتح؟ 4 سنين. 4 سنين. شو اللي بيميز منقوشتك عن غير مناقيش؟ أول شيء بيميزها العجينة، طعمة العجينة. قلت لي دك على هاي الزعتر. ايه. خبرني شو الفرق بين زعتر واحد زعتر اثنين؟ هيدي الزعتر العادية. الزعتر العادي الناعمة، هيدي الزعتر الزهري تبعت الزعتر. لونها أخضر فاتح أساساً. يعني مزبوط. بين هيدي وهيدي في فرق لون واضح. صح. هيدي زهرة الزعتر. هي زهرة الزعتر ما فيها سماء، هيدي بس زعتر وملح. بتعرفي حبيت عجينتك انها كتير طرية وكتير. ايه. بقول دايما مثل المخدية هيك. ايوه. ايه فيها هوا. مزبوط. لا هيك منقوشة يا بايا. إذا بدك تدعي العالم على الضيعة وتقول لهم تعالوا شوفوا شغلة واحدة، شو هي؟ هون المزاهر مشهورين بالمزاهر. والمنقوشة. المنقوشة المنقوشة هلا انت قلت عنها. ميرسي. أول شيء وكفي المشوار. هيدا تركته عمود هيك قصد حتى يبين، يعطي جمال انه قديم. بس تفهم هالمغارة كلها يعني هي 3 اوض، انت حافرها بايدك، كومبرسورات عم تشتغل؟ كومبرسورات كانش في شيء بالاساس، يعني مش انه كان في مغاره صغيره وكبرناها. صرنا يعني بلشنا هيك انه نعمل مغاره صغيره وصرنا نوسع، صرنا نكبرها وعملناها. عندك شقفة ارض؟ ايه. في عليها جبل صخر. صح. طلعت الفكرة انك تحفر بقلبها وتفوت. طلعت الفكرة انه اعمل وحدة صغيرة اول شيء لحتى هيك للاولاد ينبسطوا فيها. والناس بتسألوا لإلي ليش ما بتأجرها؟ كثير بيسالوني وعم بيجوا، قلنا لهم يلا قريبا عم نحضر هلا للمشروع ونكبره شوي، ونعملنا كم شاليه حد البسين من هذيك الجهه. تعرفت على إيلي، حبيته كثير. بسين 3 اوض، بيجي هون بيشرب كاس عروير. وان شاء الله شيء قريبا بصير فينا نجي نحن وعيالنا. ان شاء الله قريبا، ان شاء الله قريبا. واصلين على الموضوع. اخذ وقت شوي.
الله هالمنقوشه تدلع كرشك، وكيف لو بمنقوشه زعتر وحده جبنه، خواتها الترويقه اللبنانيه، ريحتها طعمتها جنون. يخرب بالدوب دوبان من 91. دلع كرشك، فرن بنص مخدوشه ما بيتروح، وبرمي بكفي. يا اهلا بالشباب الطيبه. مرحبا. مرحبتين، اهلا اهلا. ملحمة عم سمير. يا هلا. شو بدنا نعمل سوا؟ شو بدك بعمل؟ لحمة غير شكل بتفرجيني كيف بقصوها. اكيد شويربك أكيد. بعقده، ولحم خليني عجين جاي. غير شكل. يا اهلا وسهلا. بملحمة الضيعة، ساحة الضيعة القديمة تحت القناطر، لحمة مشغولة بنفس، على السطور على الطريقة القديمة، وكمان في فرن. اللحمة انعملت هلا مع بندورة، العجينة بتقرش ولا ألذ من هيك. اكله دزينة بعتقد بشيلها بربع ساعة. ولك صحتين. ضحكتك تسوى كل الدنيا. الله يخليك، طول عمرك. بتحس عن جد، بحس اللي بيقعد حدك بحس هيك اهلا وسهلا فيكم. بوزيتيفيتي. اهلا وسهلا فيكم. ميرسي. بتجوا على بلدكم، على ضيعتكم، على محلكم. يا اهلا وسهلا. شوفي ايش عم هاي موجود. موجود. هيدي جديدة. شومر. روعة. ايه بدنا نشوف طيبة. بتعقد. هيدي مكون من شو؟ مغدوشة كل شيء طيب فيها. هيك هيدي مختلف. الشومر هيدي نبتة خضراء بتحوشها ناعمة هيك ورقتها ناعمة. حلوة. بتحط معها بصل وي. وسمسم وبتخلطهم مع الطحين وبتطبسهم شوي وبتحطهم يعني فتنا على كثير محلات ودقنا بكثير محلات، بس انه على شباك السيارة مع زمور هيدي جديدة. مدام ميرسي. يا هلا يا وروعة. هلا يا هلا. Would you like to eat? كاميرامان يلا. عم بيت حالي بس حبيت هاي الضيعة. كثير روق، كثير احترام، كثير ضحكة، بوزيتيفيتي، احساس بس هيك كل العالم مبسوطة. بتتمشوا فيها مثل ما بعرف كأنها ضيعة على علومة 2000 متر، بس ما هي فشخة على البحر. ورمة مخدوشة بتكفي على أقدم بنا بمخدوشة، اسمها مضافة أبو حاتم، وأنا ماني سامع بهيك شيء قبل. هو الباب مفتوح، مين ما كان في يجي، بيلتقوا الشبيبة جمعة وسبت، ما في انترنت، ما في تلفزيون، بس الناس ترجع تعيش الجو القديم تحت هالقناطر الحلوة بهالجو البارد والكتير لذيذ. حاتم عزمني تدوق دبس، شوية دبس وطحينة، وبتذكرني بجدي، كان كل يوم عشية يجي يقول لي يا ابني تعال دوقك دبس، وما كنت ارضى، بس رجعت حبيته على كبر. شوية دبس وشوية طحينة. في أحلى من أكل الضيع، وكله غذاء وكله طبيعي. أول ما تخلص هيدي القعدة رح أرجع أكيد، نقعد على رواق نعمل انترنت ديتوكس. ما في انستغرام ولا في فيسبوك، مزبوط؟ خبز طازة. واو عن جد ساعات باكل لقمة طيبة معمولة بكل شغف وكل حب، ما بقدر الا اقول
كلنا لمخدوشة، كلنا للوطن. لبنان بعقل وبرضه بكف والعاني. سيدة مخدوشة هي الأساس هون، ويمكن شهرت مخدوشة أكثر شيء آخر كم سنة من وراء سيدة المنطقة. خبرينا أكثر عنها. اوكي، اول شيء بدي ارحب فيكم، اهلا وسهلا فيكم بمزار سيدة المنطرة. هذا المزار المريمي المخصص لسيدة المنطرة بمخدوشة بجنوب لبنان. هو مكان حج بتعتبره مختلف الكيانات المحلية السياسية والدينية، بتعتبره موقع مقدس، وهو مركز بخدمة ثقافة التلاقي والسلام من خلال مساهمته ببناء جسور تواصل بين الثقافات والأديان. تم وضعه مؤخراً على خريطة السياحة الدينية العالمية ب 29 أيار 2016. هلا هون هذا المزار له أهميته الكبيرة بحياة يسوع، خاصة خلال الرحلات التبشيرية اللي كان يقوم فيها خلال حياته على الأرض بأول أيام البشارة. بحسب الإنجيل يسوع بشر على ساحل صيدا وصور، وزار مدينة صيدا أكثر من مرة، وفيها علم وبشر وشفى البنت الكنعانية. هلأ تقليد الكنسة بأكد لنا أنه العذراء مريم كانت ترافقه بكل الرحلات التبشيرية، وبحسب التقليد كانت تنطره هون بهالمغارة. كون النساء كانت ممنوع تدخل على مدينة صيدا، لأنه صيدا كانت مدينة وثنية كنعانية، فكان محظر على النساء اليهوديات دخول هالمدن. فبحسب التقليد كانت تنطروا بهذا المكان لحين عودته من الرحلات التبشيرية. لهالسبب سميت مغارة سيدة المنطرة، يعني بالعامية محل الانتظار. هلأ المغارة تم نسيانها فترة زمنية طويلة بسبب النزوحات اللي عاناها أهل المنطقة. سنة 640 تهجروا من هون أهل المنطقة، فكانوا خايفانين على هذا المكان المقدس إنه حدا يدنسوا أو يهدموا، فقاموا خبوها للمغارة، سكروا لها مدخلها بالحجار وبالتراب ونصبوا الكرمة. بقيت مخباية 1000 سنة، ولكن بالرغم من هذا الشيء بقيت بذاكرة الأجيال. وأكيد كمان القدرة الإلهية ما قبلت إنه هذا المكان يبقى مخبى ومجهول. هلأ كيف اكتشفوها؟ تم اكتشافها صدفة سنة 1721 من قبل راعي كان عم يرعى القطيع تبعه. بيوقع جدي بحفرة موجودة فوق المسبح، فمن بعد جهد كبير بذله الراعي بفوت على قلب المكان. بس دخل لقى في مغارة، في مسبح محفور بالصخر، وفي أيقونة للعذراء معلقة على المسبح. فإذا من هون بتطلع أهمية هالتلة اللي شهدت مرور وحضور يسوع والعذراء والرسل على أرضها. هيدي الأرض اللبنانية وطأتها أقدام يسوع ومريم، وحفظت بأعماقها فصول من بشارة السيد المسيح بتردد معجزاته وتعاليمه، وهي امتداد لبيت لحم والقدس. هيك منظر، هيك هوايات، سناوبرات، وهيك قاعدة، عن جد واحد بعيش 100 سنة هون. استاذ رجا خبرني، هو مطعم ناس فيها تجي تاكل لقمة طيبة وتكتشف هالمناظر الحلوة عن لبنان؟ خبرني. أول شيء أهلا وسهلا فيكم خيي توني، نحن انبسطنا فيكم مخدوشي، هاي أهم شغلة. بالحقيقة هذه فكرة طلعت إنه حابب أعمل شيء كنت من زمان من أنا وصغير. كنت مسافر بكندا، هلأ لما رجعت فتنا بهالمشروع هيدا، فكرنا الناس لشو بحاجة لعادة حلوة مثل ما حضرتك قلت، لقمة طيبة ورخيصة فيها تتحملها بهالأيام، ويكون يقعدوا مبسوطين، هن بينبسطوا ونحن ننبسط، واكيد لقمه طيبه. هلا بتذوقها بتشوف. انتوا بتعقدوا هلا بناكل وبنشوف، بس لو كل هالناس بترجع على لبنان بتتعلم منك يا ريت يا ريت. انا بنصحهم يرجعوا، يلا نتغدى سوا. عن جد ما عبالي فيلم من عندكم، بيقدوا الهوايات والمنظر وهاللقمه اللي مشغوله بالبيت بايديكم، يعني بنفس البيت. ايدينا بالقلب هيدي كمان. شغله فتت لي نظري، الزعتر يلي بتسموه فرك. صح. هي اول مره كنت بسمع بهذه الكلمه وعم شوفها وين ما كان بمخدوشة. شو من وين جاي؟ شو هي؟ شو قوتها؟ ليش؟ الزعتر هو ذاته، بس بدل ما ينطحن ناعم وينزل له سماء وسمسم مثل الزعتر العادي، بينطحن عادي خشن شوي
او بينفتفت بالاحرى وبينزد له سمسم وشويه ملح. اول شيء لونه افتح، فيه نقط هيك بتحسوه وايلد اكثر، يعني اكثر من مزبوط هذا ناتشورال اكثر، حتى طعمته وايد أكتر. وزيت حسب زيته لذيذين، بتشربوا العجين، عجينتكم عظيم. زيت زيتون صح. طابونة 6 بيتابعوني 6 مشوار مغدوشة بكفي. صحتين حبيب القلب، اهلا وسهلا فيكم. هيدا البير الأساسي انحفر من أكثر من 300 سنة وشربت منه الضيعة على مئات السنين. اليوم بقي منه منظر فيكم تجوا تتصوروا حالكم. قديش حسيت هيدي الضيعة على بعضها، فرن وملحمة وعندهم زيت القرمة الخضراء. رح خلص آخر ترويقة وبعدين نبلش غدواتنا. يلا فرن فاميلي. مرحبا. اهلا. ولا ريحة الصاج واصلة على بيروت. اهلا وسهلا. ماشي الحال؟ كيفك؟ خبرنا عنك. فرن إيه. فاميلي قد ايه صار له فاتح؟ شي 25 سنة. 25 سنة. بتعملوا صاج برا وعندكم صاج. اشياء اكثر بكثير جوا، فرن. كل شيء بنعمل. وحبيت عندك ممنوع التكلم بالسياسة والدين. وممنوع النق. وممنوع النق. واو يا ريت كل البلد هيك. أهم شيء السياسة والدين. كل الناس بتنق هون. لا شو؟ بنتفق انه لقمتنا اطيب لقمة، لا؟ اهلا وسهلا. يلا شو بدي ادوق عندك؟ ذوقك بيض وقوارما، بيض وقوارما. ذوقك لبنة مع خبز سخن وخضرة. عظيم، لبنة، خبز سخن بيتزا وبيض بقوارما. بيتزا وبيتزا تكرم عينك. اوكي. يلا عظيم. طالما ناطر منقوشي والبيت يخلصوا، رح فوت عند اللحام، جمع اللحمة، بقعد على طاولة وحدة وبناكل بنص الطريق بنص الضيعة. مرحبا حبيبي. مرحبا. ماشي الحال؟ والله هيدا شغلة غير شكل، أول مرة بشوفها بضيعة. تما يفوت الدبان يفوت البرغش، بتشوفوه عم بيشتغل بس الشبك حواليه، هيك ما حدا بيفوت وبحط ايده بالغراض، مش هيك؟ عظيم الفكرة. شو هناكل اليوم؟ نحن حندوقكم المشاوي من عنا، اطيب مشاوي واطرى لحمه واطيب كفته. عظيم. خبز من عند الجيران، أي. لحمه من عندك، طاوله بنص الطريق بالضيعه، وان شاء الله الضيعه كلها تنزل تناكل سوا. الله يخليك. شو هالجو الحلو. اهلا وسهلا. ضحكة على وجه كل الناس. يا هلا يا هلا. اهلا وسهلا فيك. شو طريقة الخبزة، فيكم تقشعوا من خلالها. روعة روعة القعدة، اثنين لحمة مع شوية لية، بندورة سخنة غير شكل، حمص أكيد، وهيدي اللقمة اللبنانية. بدك شي بحط ضحكة على الوجه. روعة روعة روعة. وبيض بقوارما معمولة بالفرن، القوارمات طازة، البيضات من هون. لك في أحلى وأطيب من أكل الضيع، شو ما تخبروني، شو المطعم اللي بنروح عليه مثل أكلة الضيعة ما في. وبهيك ضيعة كل العالم عم تضحك. ميرسي. بهيك ضيعة كل العالم عم تضحك، كل العالم مبسوطة، فالاستقبال غير شكل. أكيد برجع. هي عقصولة هيك لحمة، لبنة، وبندورية. هيدي بتكون 100% عقصولة. بعمل لك لقمة غير شكل، تاكل مقانع. هعمل لك لقمة مقانع مع حمص، تفضل. هي الضيعة اللبنانية، هذا هو لبنان. خليكن.
نبيل، كثير مبسوط اني هون معكم. ما بيبلش الموسم هلا الا آخر شباط أول أذار. نرجع اكيد نرجع نطلع لهون. المزهر كثير مشهوره بمخدوشه، من اشهر الضيعه بلبنان. خبرني ليش. مخدوشي مشهورة بالمزاهر من قديم كتير، عندها أسبابها يعني. أول شيء التربة ملايمة الشجرة كتير، بتعيش مئات السنين يعني كتير مهمة، والاهتمام فيها كتير مهم، وكله اهتمام بيولوجي يعني ما في شيء بضر. وتاني شيء نحن مخدوشي بيميز مزهراتها عن غيرها، لأنه بالصيف ما بنسقي الشجر، بنتركه على عماية الشتاء. هذا بيعطيها قوة بالمزاهر كمان ونكهة مميزة. نحن بمخدوشي بالتعاونية في عنا حوالي 80 طن زهر ليمون البوسفار كل سنة. بينباع اللي بينباع وبيتقطر اللي بيتقطر، لأنه في كتار ناس من كل لبنان بيجوا، جنوب شمال البقاع بيروت كله بيجوا بياخد زهر بيشتري بالموسم وبيقطر عنده، ونحن بنقطر كمية كبيرة كمان لأنه عنا طلبات مزهر. اللي بده مزهر بيقدر يجي على مخدوشة على التعاونية. نعم. بضيعكم. نعم. بيعرف حاله انه مزهر طبيعي درجة أولى، طبيعي 100%. وهون بندعي كل العالم انه ما تسترخص وتاخذ السعر الرخيص، صح. لانه بيكون ملون ومنه. أنا هاي دائما بنصح فيها الناس اللي بيشربوا مزاهر، اللي بيحبوا المزاهر، ما يسترخصوا من هون ومن هون، لأنه هذا بيكون مي مقطرة وعليه مواد كيميائية يعني بيضر بالصحة. مشان هيك بده يعرف منين بده ياخذ، وبالنهاية ما في إلا أكثر شيء مخدوش اللي تعطيه مزاهر طبيعي. مزاهر فخر بصناعة الأكل عنا بلبنان. صح. بنحطه بالكيك، بنحطه مع بكل كل شيء. اشياء، بنحطه بحطه مع الجيب، بيعطي هالريحة اللي كثير حلوة. منهم تاخذوا دواء بينزل الضغط، بيطلع بنشيط. القهوة البيضاء مشهورة يعني مهمة كثير منعشة. مزاهر مخدوشة وبس. أنا رجع لعندك أكيد تنشوفهم عم ينعملوا. أكيد لازم ضروري، بتشرفونا. مسيو نبيل ميرسي على وقتك. خلينا إياك، ميرسي كثير. متر بعد السيدة بتوصلوا عند زوار، بتستقبلكم ريتا ضحكة على وجهها وبتعملكم صاج بتقول انه غير كل صاج بالبلد. عجينة غير شكل، بورسيون وحدة اكيد ما فيكم تخلصوها، بيتزا، واو، مع دجاج ما فيه توم ابدا، جبنة، درة، صوص طماط، وهالعجينة اللي كتير رقيقة. واو، هذا شيء كتير طيب. الدجاج بقلبه عظيم، والملح وبهار اللي بقلبه تتبيلته روعة. من بعدها مين ما بحب الشوكولا مع موز، بندق مبروش، والقعدة روعة. توصلوا بتقول لكم، بتسألكم إذا بدكم فري واي فاي. قعدة لذيذة، أرجيلة، وقعدة على رواق بهالضيعة بتعقد. مشوار مخدوشة بكفي. لذيذة. هاي روبرت. اهلا. ديجنيتي ارتيزانا بمخدوشة، شو بيعمل؟ ديجنيتي ارتيزانا غير شكل. نحن بهمنا الكواليتي تبع الاشياء، وبهمنا انه نستعمل، نرجع لخيط الصوف القديم 100% صوف، الاشياء اللي كانوا يستعملوها زمان، مش الاكريليك والاشياء اللي عم تنشغل. مثل هلا هلا قطعنا بايدي. هذا كتان مع صوف شوي صغيره صوف، مع ال 100 ليرة اللبنانية. مع ال 100 ليره اللبنانيه. إذا حدا بده أغراض من أغراضكم كلهم معمولين على الإيد؟ كله على الإيد. هلا جبنا مكنة كمان للشغل. في اشياء على المكنة، بس الأهم شيء إنه نستعمل إيدينا على الشغل. أوكي. ديجنيتي ارتيزانا بمخدوشة. ثانك يو. يا هلا، بس قبل ما تفل بعد في؟ روق. حضر لي سربريز قال. تنشوف شو. أكل
خبرني هاي شو؟ دوق اول شيء. شي لونه اخضر، كانه هندبه شكله مثل هندبه بس مش هندبه، ابدا، وطعمته كتير مش فيه هندبه. مصفر. الاخضر اللي بقلبه كتير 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 طري، فيه هيك سموكينس بالاخر. شو عم باكل؟ بخلي هيك الريلة تشط. 100%. هيدا بسموه هون أكلة بيت الخوري، بس بيت الخوري بيعملوا منه. هيدا لوف بيقولوا له. لوف. اي بيتحضر بطريقة مميزة، كمان ما بيعلموا حدا كيف بيعملوها. بعد في الكبار بالعمر من بيت الخوري هن اللي بيعملوه وهن بيوزعوه. مثل ما شايف هيدي حصتي من هاي حصتك من بس الموسم. من كل العائلة. يعني اعطيني لقمة من هالحصة اللي مرة بالسنة. اي واو. بيب مخدوشة، في شيء اسمه لوف بس بيت الخوري بيعملوه، وصار لي الشانس اني اكل منه. جميل. ما راح يطلع لكم. ميرسي. قالوا لي الفيلادلفيا عندها كثير طيبة. الله يخليك. قد ايه صار له المحل فاتح؟ هو عمر له تراينجل زون. مؤسسينه كمان له فضل كبير على المحل. يلا ميرسي، رح اتمشى انا بالضيعة وانبسط بلقمتي. عن جد شو حلو هالضيعة. غير انه الطقس كتير حلو، غير انه البلدية محضرة كل شيء، غير انه كم ضيعة بلبنان بتشوفوا فيها محلتها الناس تقطع. طقسها حلو، لقمتها طيبة، واهم شغلة صار لي من عبوكرة ما شفت حدا عابس، ما شفت حدا مكشر. ميرسي. بوقفوا للعالم كمان. اف كل هول إلي؟ مرحبا. ماشي الحال؟ كيفك؟ كل شيء منيح؟ واو. كل هول إلي؟ كلهم إلك. خبرينا عني، كل هول أنت بتعمليهم؟ ايه شغل بيتنا. وين بنبلش؟ بنبلش بالكبيس على أنواعه. لفت، كبيس باذنجان، كبيس مقطع، خيار، كوكتيل. نرجع نبلش بالمربيات، سفرجل، لقطين، تين، مشموش، عنب. نعمل لبنة بلدية، جبنة بلدية، زيتون محشي، جزر، زيتون عادي، مكدوس. كل هول أنت هون بالبيت؟ كلهم أنا بعملهم بالبيت. هيدي العجينة كناية عن طحين، بنحط لها حليب بقر، بنحط لها زبدة، خميرة وملح وسكر، نعملها رخوة. وهيدا الزعتر ما بيتدخل له شيء أبدا، لا سماق ولا شيء. زعتر بنفته على المنخل، بنحط له سمسم بلدي محمص، وهيدا صنوبر بري. اف. خليني اعرفكم على اطيب زعتر باكله بحياتي، على ما بعرف شو بنسميها جاتو زعتر بس ما فيه سكر. خبزه قطره من المخديه بس ما بتعلق، طعمة الزعتر بتاخذ العقل، والزيتات هيك خفيف بالاخر. زيت زيتون اكيد، زيت مغبوش. واو. سمبوسك؟ سمبوسك شغلي انا، غير شغل السوق كليا. بسكويت هو مش سمبوسك. ضحكتها شو حلوة. كلكم هيك بالضيعة، كلكم مبسوطين وعايشين. اكيد اكيد. واو. انا ما بعرف شو بدي اقول، ما بعرف كيف بدي اقول على البيت وصاروا على البلدية يسألوا عن صدفاتها، بس انا مش معقول. يلا كفي. وين مكفي؟ كفي دواء، شو بدك قلي، شو جاي على بالك؟ قلت لي هاي. ليك ما دقت الفراكة، هي كمان شغلي انا. شوكولا. ليه تحضر الشوكولا قبل؟ حرقصوني. فراكة الجنوبية. ايه. عظيم. بدي دوقك الكبة هيدي، بتعرف هيدي ماما كبة لحمة. هلا بدوقها. اوكي. بس عم طمن بالي. قول. انه هي مش باقية هون. شي من عندي.
اخذ العقدة. هاي هدى، هاي. سناك روما نعم. صاروا 3 سنين 3 سنين. ومشهورين انتم بساندويش واحد كتير. صحيح. شو اسمه؟ حيالله. حيالله، ليه اسمه حيالله؟ لانه في كتير ناس بفوتوا لعندك محتارين شو بدهم ياكلوا، فبتصير انت بتقول لهم بدك طاووق؟ لا ما بدي طاووق. بدك كريسبي؟ لا ما بدي كريسبي. اعمل لي شيء حيالله. يا اخي طب شو الحيالله اللي بدك اياه؟ هو مش عارف، شو ما تقول له بيقول لك ما بعرف. فاخترعنا ساندويش سميناه حيالله، بس يجي يقول لي اعمل لي حيالله، لا انا بحتار ولا هو بيحتار. لكن واحد حيالله على ذوقك. تكرم عينك. يلا. ثانك يو. صحتين. ساندويش اسمه حيالله، فيه كل شيء بالمحل، ليكو قديش غني، من فريت للدجاج لكاتشب موتارد سلاد كبيس وبحطوا له سناك رومز ومشوار مخدوشي بكفي. فينا نقعد حديك هون؟ انا اقعد مطرح بدك. طب خبرينا عنك، كم سنة صار لك؟ هون؟ ايه 16. 16 سنة بتشتغلي هون؟ ابدا. وانعرفت بالخبز؟ كتر خير. شو بتعملي شيء ثاني؟ يعني بتيجوا الناس لعندك على بكره ظهر وعشيه تاكلوا شو؟ ابدا. مناقيش. مناقيش. سندويشات. اوكي. وعلى الطاولة لبنة وجبنة وزعتر من اي ساعة لاي ساعة؟ بيض بلدي. واو. من على بكره للساعة 2 بالليل. يعني اذا انا جاي من بيروت اكيد بلاقيكي هون. شو حلو مطرح. مش صراح بدنا نمرح. ها والله ما في ألذ منك. طيب شو هي اللقمة اطيب شيء؟ اذا بدي اكل شغلة وحدة شو هي؟ قورما. قورما. عملتهم طازة هلا يا لسه بعملتهم. هيدا مشروع. شايف؟ هيدا مشروع. أكلوا؟ شو قورما مع بيض؟ أكلوا؟ أنا ما أكلت شيء بعد من على بكرة، جاي قالوا لي قورما وبيض عندك. يلا استنى ناكل. شو؟ قورما وبيض أو قورما عادي؟ مع بيض. بلدي. بيض بلدي. هلا فهمت ليش كل الناس بدها اياني اجي عند ام جون. نفتح فرع تاني ببيروت؟ يي تأخرنا. دخلكم. طيب شو اللي بيميز عجينتك عن البقية؟ بيميز تقبرني عجينتي مثل عجينة قديم زمان. بعدنا بنحط بلدي وبنحط ذرة بقلب العجينة. هيدا أهم. اليوم ما عادش يحطوا هيك لأنه صعب خبزه هيك. اها. ايه. كوكو هيري لي. هيري يلا. لبنة بلدية من لونها ومن كول. من قساوتها مبينة. واو. يلا قوموا كلوا. بدك تاكلي معي؟ بدك تاكلي معي؟ صحتين بعدنا قصة تغدينا الساعة. حتى الخيار عندك طعمتها غير شكل. صحتين اعملي بعد الخيار. يا سيد زوجي ليك ملا خبزة ليك. تعال. هيدي شو؟ هذا البيض بقورما؟ ايوه هدوء. كله بلدي؟ بعدنا عاملينه. تقلك انا شو بعمل؟ كيف نشتغل مزبوط؟ بناخذ هالشوكة بنحط لها شوية لبنة وبنرجع بنفوتها بالبيض بقورما. في ذوقك اياها؟ حلو. لا وهيك لقمة يا القوار بلا. مع منيحة مع الحمص. لا هيك مع لبنة محل الحمص، محل المايونيز، محل حيلا صوص. وبالاخر شو البيض بقورما شو هو؟ القورما هي لحمة. بناخذ لبنة، هاللبنة الغير شكل القاسية مع زيت الزيتون الجبلي. بنحط لها بيض بقوارما غير شكل اللي منه ناقصه شيء وبهاراته على قده. تعملوا اهم لقمة بتتخيلوها. وبعدين يلا هاتي كوكو هاتي. بلد ولية. انت زينة مغدوشة. تسلم يا عمي احنا العيلة.
ومبسوط فيك قد الدنيا. كتر خير الله. وهيدي اللي هي لازم تكون ترويقه إيه. والله 24 ما لا بتسوى. محسوب بين غدا وعشاء. انبسطت فيك كثير. تسلم. اهلين وسهلا. اذا بدي اترككم معي كل الوقت رح تحلى القصه لا. ساعه، لانه هاي الطاوله ما رح فل من هون الا ما تخلص. يلا تعال وبيحرزوا المشوار من امريكا تتجوا تشوفوا انجا. عندك ناس تجي من برا؟ يجي دخلكم. قوموا كلوا يا عمي هذا بيت صغير افو. قوموا. فرجوا الخبزات. ايه؟ ما بخلينا انجا. مين؟ لا احنا جايين يشتغلوا، انا جاي اكل. جيبي ساعتين لبنة. مخلوطة من كل أنواع. حضرتك بتشتغلي بالبيت، بتعملي كل انواع المونه، نعم. بتعملي الزعتر، بتلمي بالزيق، بتعملي جوزي بلم مساهج، بالزيق، أنا في يسرح لم بالزيق. واهم شغله عبالي اليوم تخبريني اياها هي سمعت من عبكره في عندكم الزعتر المشهور بس بمغدوشه على 10452 كيلومتر في انتم بس تعملوه، يلي هو فيه صنوبر بري. مزبوط، الاسود القرش. ايه حبة قرش. شو يعني؟ هلا بدي اجيب لك من جوا بس حبة قرش فرجيك عليهم. يلي هي الحبه السوداء صغيره. ايه. وين بتلاقوها؟ هي بكنوز هيدا بيكون مطبق. بيكون مطبق، بتكون موجوده بقلبه. هلا بجيبهم جوزي من الحقله، بيلمون على الارض. لا بيطلع صنوبره، بحوشهم وبكبهم على الارض، بينزل بلمهم بحطهم بكيس، بيروح ابني بجيبهم بالسياره، بيطلعهم على السطح، بحطهم شي 3-4 ايام بالشمس، بفتحوا بيقعد وبصير يدق هيك. هو ذاته يلي اذا كبر بصير صنوبر عادي او لا غير نوعيه؟ لا هدي في جوا وفي بري. اوكي. هذا البري بدقن هيك على الارض، بينزل منه الحب. هالحب بيكون له هيك وفي وسخه بقلبه معلقه يعني، بيصير يفركن هيك بايده، بينسفون وبيحطهم بصينيه، بينقيهم اذا فيهم حجر فيهم شيء. وبعدين عندنا الزعتر اللي هو الزعتر البري الطبيعي. ايه. وبترجعوا بتنظفوه ومثل ما هو بتحطوه ما بتخلطوه مع شيء. لا هلا هيدا انا منقيتهم، ها بقى فيهم قش من الحقله، فيهم حلزون صغير بالزيق صغير، كله بنقيه وبنطفه وبنخلهم اذا فيهم رمل فيهم شيء تيهروا بالارض. اوكي. هلا هودي بعدين بنحطهم بكيس، بندقهم مش بالمطحنه، بنطحن مثل هسه يعني هيك كله دق على ايدنا. اكيد. وبننخلهم وبنحط لهم سمه وملح. واحد بيوصل على الضيعه بيسال عنك؟ ايه نعم. على بيت مين؟ بيت حنا الشباب، ام داني. ام داني. وام داني فيها تعطيكم كل هالشغل اللي بتعملوا شغل بيت، وعم شوف زيتون اخضر غير شكل. ايه نعم. خليكي بصحتك. ميرسي. اول سؤال سالتها لها ام داني، شو بتاخذوا شو بتاكلوا بهالضيعه تضلكم كلكم عم تضحكوا؟ وفعلا الكل بيضحك بهالضيعه. منيح، هذا دعايه حلوه لنا يا هبه. ايه دعايه حلوه لنا هيدي. ميرسي. انك ما حدا بياخذ معه شيء بهالحياه، ونشكر الله بس ده الواحد بصحته يا ابني كله منيح. ما في منك اثنين. تسلم، الله يخليك يا رب. الله يخليك. باي. ميرسي. ويطول عمرك. اهلا وسهلا، ميرسي كثير لكم يا شباب، شرفنا بمعرفتكم. مغدوشة لناس كتير، مغدوشة هي السيدة أكيد، لناس كتير هي الزعتر اللي اكتشفته اليوم، لناس هي الضيعة اللي منظرها كتير حلو يلي بعيدة 3 دقايق عن صيدا. بس أهم شغلة اكتشفتها اليوم إنه مغدوشة فيها شعب بياخد العقل. هيدا أول مرة ب3 سنين مشوار بفوت على ضيعة كل الناس عم تضحك كل نهار، وما حدا بولا محل كان جائر أو كاشش أو 1% في نيجاتيفيتي بوجهه. مغدوشة ضيعة بتعقد، كل اكتشافات، سياحة، أكل طيب، شعب بعقد، كتير قريبة من صيدا، وبنصح كل واحد منكم يزورها. فليت نتعلم عن الزعتر أكيد، عن الزعتر كيك إذا فينا نسميه، أو جاتو الزعتر اللي هو معمول على خبزة بلا سكر، وأهم شغلة امجا. مشوار مغدوشة بيخلص هلا، نلتقى بالحلقة الجاية، وبذكركم لبنان أحلى بلد بالعالم.